السلام عليكم ورحمه الله. كما تشوف معايا هنايا عندي اللفت خديتها ونقيتها، وهنايا بديت نحكها في الحكاكه رقيقه. غادي نحكها كامله ونرجع معكم تتمه الوصفه. ومن بعد ما حكيت اللفت كيف ما تشوف معايا بالحكاكه رقيقه، حكيته رقيق، غادي نضيف ليه سكر بودره كما قلت لكم. غنضيف ليه سكر بودره وغادي نخلط كل جيد. وكيف ما لاحظتوا معايا بعد ما خلطته يمكن لك تضيفي السكر سنيده، ولكن ملي تنضيفوا السكر بودره كيف ما تشوفوا معايا في ساعه يطلق الماء تاعو، وهذا الماء هذا هو اللي نعطيه للكبار او للصغار مزيان من الكحه. وصفه مجرده وخطيره ومعتمده.